كلنا كنعرفوا الجابون، البلاد ديال les animes، ديال les jeux vidéo. كل واحد عنده واحد التخيل على ديك الجابون، ديال بلاد ديال التقدم، بلاد اللي ما كتشبهش لينا، بلاد من كوكب اخر، الناس منظمين، الناس محترمين، كلشي مؤدب، كلشي مزيان. اليوم في هذا الفيديو غادي نقدر نوريكم بعض les tendances اللي كاينين في الجابون، اللي هما داروا الرعب. واحد les jeunes داروا الرعب في الجابون مؤخرا، والحمد لله بانهم حاربوهم وبداو كيديروا بعض التدابير باش يحاربوا هذه القضيه. المهم، ما نطولش عليكم l'introduction، يلا نبداو. الجابون من بين الدول اللي متقدمين بزاف وعلى جميع الاصعده، من التربية للتعليم لكل شيء من اللي بغيتي. ولكن بعض المرات بنادم كيبقى بنادم بطبيعة الحال، حيت ما يمكنش انك تتحكم في الطبيعة البشرية 100%. داكشي علاش هاد الفيديو هادي راه شوية غريبه، هي ماشي مرعبة ولكن en même temps كتعيف كيف ما كنقولوا. مؤخرا في الجابون كان واحد la tendance، عندهم هادشي des tendances، بحال دابا انت عندك tendance في بلادك، هي مثلا كيفاش نقول لك، زعما واحد ال jeu، واحد les vidéos، واحد النوع les danses. الجابون ولات عندهم tendance غريبة اللي هي des jeunes كيدخلوا كيمشيو لل restaurant sushi. غادي نقدر نوريكم دابا des vidéos هنا en même temps كندوي. كيمشيو les restaurants sushi وكيبداو يلحسوا في السوشي ديال الناس، حيت دابا معروفين في les sushis في الجابون كتكون كدور واحد بحال واحد la chaîne، كتكوموندي الحاجة ديالك وكتجيك la commande ديالك حتى عندك. اش ولاو كيديروا هاد les jeunes هادو؟ ولاو كيشدوا les sushis ديال الناس، كيلحسوهم وكيحطوهم في الطباصل، والناس كيمشيو ليهم des sushis، سوشيات، سوشيين، بغيت نقول سوشي، سوشيات ملحوسين. imaginez، ماشي غير السوشي، المشكل هو انه les cure-dents بعض المرات كيخشي السوشي في فمو وكيرجعها في الطبسيل. المهم، دارت ضجة القضية، بحيث ان الجابون واحد البلاد اللي كتامن بالانضباط وكتامن المهم بالكرامه، بزاف د الحوايج، ما كيبغوش يبانوا خايبين قدام البلدان الاخرين. داكشي علاش ولاو كيحاربوا ما امكن هاد القضيه. بسبب الطيش ديال هاد les jeunes ولاو كيجيبوا لك دابا les restaurants ال commande عندك، مابقاوش كيديروا ديك السين تاع ديك القضية اللي كدور دابا. بسببهم بزاف les restaurants sushi خرجوا لهم على ال commerce ديالهم، لقيت وقفوا حيت الناس ولاو خايفين. و imagine انت غادي تمشي تاكل السوشي وغادي تتخيل بان داك السوشي ديالك واقيلا ملحوسه من des jeunes. بدلوا ال système كامل، كاينين des restaurants بدلوا ال système كامل ديال الخدمة ديالهم، مابقاتش عندهم ديك القضيه، ولاو كيجيبوا لك حتى عندك، ولاو كيليفريو لك حتى عندك، مابقاش الثقه، ولاو دايرين التدابير، كيحضروا مع بنادم، ولاو دايرين الكاميرات، عرفتي؟ vraiment خربقوا ليهم القضية لواحد الدرجة ما تصوروش، ولا كلشي مبدل بسبب هاد الطيش ديالهم. ندوزو لموضوع اخر اللي هو انا بالنسبة لي في شكل غريب، تا هما des tendances، عرفتي؟ vraiment كاينين شي حوايج vraiment ما كتسناوش من الجابون. وهادي الفيديو غادي يقدروا شي ناس وشي وحدين اول مرة غادي يكتشفوهم على الجابون. دابا في الجابون عندهم واحد المشكل، لانهم الرجال la plupart du temps كيضيعوه في الخدمه، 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 الدار، لا رجعوا ليها كيرجعوا باش ينعسوا باش يعاودوا يفيقوا، sinon بعض المرات ما كيرجعوش، حيت بعض المرات les Japonais كيبقى في الخدمة كيديروا لهم des activités، تخيلوا ما كيرجعوش للدار، كيبقى يدير les activités مع صحابو، الغد ليه صافي كيمشي كينعس في شي اوتيل صغير ولا شي حاجه. دابا هادشي كيدير واحد العزوف في العلاقات ديالهم، في les couples ديالهم، في الزواج ديالهم. المهم، ما غاديش نقول لكم علاش، ولا نتوما عارفين علاش كندوي، باش ما نتباناش في يوتيوب. خرجوا ليهم شي شركات كاميرات كتصور من تحت les jupes ديال الدريات، من تحت الصايات ديال الدريات. علاش؟ باش يشوفوا les culottes ديال الدريات. خرجوا بزاف الانواع، لدرجة كاينين صبابط، صبابط فيهم كاميرا، صباط باش انت كتحط رجليك من التحت صافي وكتصور. ولاو دابا شي وحدين المشكل اش كيديروا في الطوبيسات، و je pense تقول لي نتوما في كاع الدول كاينه هاد القضيه، كاينين دراري كيصوروا وداكشي، ولكن هما بسبب ديك الحشمة وبسبب ديك التربية ديال انهم ما كيبينوش وما كيرضاوش، بعض المرات كتلقى الدريه كتقاس كاع وكتسكت، حيت علاش؟ عندهم عيب انها دوي. لدرجة ان صافي الرجال كيبداو يقربوا، كيبداو يتحكوا، كيبداو يصوروا، كياخذوا صور. كاينين شي رجال كاع كتصل بهم كاع كيديروا des collections ديال التصاور ديال الدريات ديال les jupes. الجابون بطبيعة الحال داروا بزاف التدابير لهاد القضيه، بحيث انه ولاو التليفونات اللي كيخرجوا من دابا obligé خص يكون فيهم واحد الصوت، ملي كتورك كتصور ولا كدير شي فيديو كدير واحد الصوت ديال تشاق، واحد الصوت ديال طين ديال الفيديو. ومع ذلك واخا كاينين des applications انهم كتفادى بهم هاد les applications ديال ماشي كتفادى من les applications، كتفادى بهم هاد الاصوات، ولكن مع ذلك المهم كيحاولوا ما امكن انهم يبدلوا هاد القضيه، حيت vraiment كتشكل مشكل. الدريات كيتعرضوا لتحرشات، كيتغلبوا، vraiment عندهم شي حوايج. والمشكلة في الناس ديال الجابون ما كيتدخلوش، كيقول لك انا ماشي سوقي، ما غاديش ندخل. كيخافوا حيت كيقول لك حيت عندهم واحد العقلية ديال انك كيقول لك انا لا تدخلت وعاونت ديك الدريه، يقدر داك l'agresseur ديالها غادي يجي ينتقم منها واحد النهار، ولا agression غادي تكون انك ما عاونتيهاش بانك دويتي ولا دافعتي عليها، فهمتي؟ داكشي علاش هما محطوطين بين انني نعاون وبين انني ما نعاونش. كيخافوا بزاف من هذيك القضيه، vraiment هادشي كيعصب عندهم. اخر حاجه انا كتسالي معايا عندهم، اخر قصة واخر لعيبات، اخر des tendances. هادو انا ما عرفتش علاش سميتهم في الحقيقة tendances، هادوك خصني نسميهم شي حاجة اخرى من غير des tendances. المهم كان عندهم شي معروفين في الجابون عندهم مشكل الشفره. دابا انت الا كان عندك في بلادك كتشفر بيكالا، كيتشفر تليفون، كيتشفر التلفازه، كيتشفروا des magasins، لعيبات، في ميريكان كتلقى مجوهرات. الجابون عندهم واحد المشكل الملابس الداخليه، رجال كبار كيشفروا الملابس الداخليه. تخيل كينقز واحد البالكون ديال الدار وكيهز ملابس داخلية وكيهرب. كاين لدرجة وصلت بيك كيدير des collections. كتنوض الصباح الدريات surtout، كتنوض الصباح كتقلب السيدة على الملابس الداخلية ديالها ما كتلقاهمش. كاين اللي وصلت بيه عرفتي vraiment كي الالاف ديال الملابس الداخلية ديال الدريات. كاين اللي عنده هذا vraiment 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 شي حاجه، بحال انت كت collectionner les billes ولا كت collectionner فاش كنتي صغير الطرومبيات، هذا كي collectionner الملابس الداخلية ديال الدريات. والمشكلة كاينين عندهم groupات في انترنت، كاينين عندهم تجمعات كيتلاقاو. كاين vraiment وصلت بهم درجه développaو الشفرة ديالهم، بالنسبة لهم vraiment شي حاجة عادية انهم imaginez نتوما معايا دابا جوج كيتلاقاو مع بعضياتهم: السلام، هادي شحال جمعتي collection ديال هادي؟ vraiment شي حوايج غريبة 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 غريبه. المهم نتمنى انكم تكون عجباتكم شوية la vidéo. بغيت نبدل شوية المحتوى ديال انني اللي كندير ديما. درت واحد جوج الفيديوهات الاولين، نتمنى انكم تشوفوهم. شكرا حيت كملتوا حتى لاخر الفيديو. فيديو كنت شحال هادي باغي نديرو، شحال هادي باغي نخدمو. بغيت ندوي لكم على شي حاجة اللي مختلفة على دوك الجرائم اللي كندير. نتوما المهم خديتو فكرة صغيرة على الجابون. هادشي ما كيعنيش حاجه، نقول لكم هادشي ما كيعنيش بان الجابون كامل بحال هكا، هادشي ما كيعنيش ان كلشي فيه هاد الناس خارجين على الطريق ولا كيديروا هادشي. هادشي des tendances عندهم، كيمشيو ويمشيو ويجيو ويمشيو. بعض المرات كاينين شي حوايج اللي كيبقاو بحال القصة الاخرى، ولكن كاينين شي حوايج راه مشاو بحال القصة الاولى، ما بقاش داكشي. المهم انا كنقول لكم ماشي باش تاخذ نظره واحدة على البلاد، المهم باش تاخذوا فكرة على ان في اي بلاد راه ما كاينش الكمال. ونتمنى انكم ديروا like، subscribe، partagez الفيديو مع اللي كتعرفوا. يلا مع السلامه.